روبوت فتاك قادم من حروب النجوم وأفلام الخيال العلمي. قاتل يتلذذ ويبدع في تحطيم الدرونات والدبابات ونسف المدرعات، قناص بارع وحارس أمين ومقاتل شرس. ينقذ الجرحى ويكتشف الألغام والكمائن والأنفاق، ويتجسس على الأعداء ويقطع اتصالاتهم، ويميز بين صديقه وعدوه. اقتحم حصون أوكرانيا، اخترق دفاعاتها ودمر دباباتها وكشف تحركات جيشها، وأرعب حلف الناتو من خلفها وأثار قلق البنتاغون الأمريكي. مليارات وتريليونات الدولارات رصدتها الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا وألمانيا وفرنسا لدعم مشاريع منافسة له، فما هي حكايته؟ في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لك قصة الروبوت الروسي ماركر، أخطر أسلحة بوتين التي تهدد جيوش الناتو. ما هو روبوت ماركر وكيف يعمل؟ ماركر هو روبوت قتال غير مأهول متعدد المهام، ويأتي بنسختين مجنزرة ومدولبة، ويعمل بنظامي تشغيل. الأول بشكل مستقل بواسطة الكمبيوترات والمستشعرات والأنظمة الإلكترونية المتقدمة، والثاني بواسطة التحكم عن بعد في تلك الأنظمة. يبلغ وزن ماركر بدون أي إضافات نحو 3 أطنان، ويستطيع التحرك برشاقة متناهية وبسرعة تصل إلى 70 كيلومتر في الساعة. يمتلك الروبوت الروسي منصة دوارة باستطاعتها الدوران ل 540 درجة، أي دورة ونصف خلال ثانية واحدة فقط. تشكل هذه المنصة على الرغم من صغر حجمها تهديدا قد ينهي وجود فيلق أو فرقة عسكرية بأكملها، لكونها مخصصة لتشغيل أي سلاح روسي كالرشاشات والقناصات وقاذفات القنابل وقواعد الصواريخ المضادة للدروع وصواريخ الدفاع الجوي القصيرة والصواريخ الغير الموجهة وأجهزة المسح الجيولوجي والطبوغرافي وأجهزة التشويش وتتبع الاتصالات وغيرها. باختصار، هذه المنصة عبارة عن جنرال عسكري استخباراتي مخضرم يتقن استخدام الأسلحة والمعدات العسكرية أيا كان نوعها وغرضها، باستطاعة ماركر العمل في بيئات القتال القاسية والتي يستحيل على الجنود تحمل ضغوطها، خصيصا في ميادين القتال المحاصرة من 3 جهات أو أكثر، ولا يتأثر بالهجمات الإشعاعية أو البيولوجية أو الكيميائية. كما يمكنه تحمل الظروف المناخية والعمل في درجات الحرارة التي تتراوح بين -45 وحتى 60 مئوية. يمكنه قطع العمل حتى 20 ساعة متواصلة دون توقف، ويمكنه البقاء في وضع الخمول حتى 60 ساعة بفضل محرك منفصل لتوليد الطاقة الكهربائية والبطاريات الملحقة. أما نطاق العمليات فهو غير محدود، لكون التحكم به يتم عبر الأقمار الصناعية. كيف يقتل ماركر أهدافه؟ كما ذكرنا قبل قليل، لا يمتلك ماركر تسليحا أساسيا، إنما منصة يمكنها استخدام أي سلاح، وعادة ما يكون رشاشا من طراز زاديو 23، والذي يستخدم ذخائر حارقة وخارقة للدروع وانشطارية من عيار 23 ملم، ويصل مداه شاقوليا إلى 4500 متر وأفقيا إلى 6800 متر. وتستخدم أحيانا رشاشا أحاديا أو مزدوجا من الطرازين KPV الذي يستخدم ذخائر من عيار 14.5 ملم، أو DSH كيدوشكا الذي يستخدم ذخائر من عيار 12.7 ملم. ومع جميع الرشاشات تعمل أنظمة التهديف والتصويب والرمي التلقائي بدقة متناهية، وبحسب وسائل الإعلام الروسية فإن نسبة الخطأ لا تتجاوز 1.1% من كتلة الهدف. وتضيف بأن هذه المنظومة المتكاملة توفر ذخائر من العنصر البشري بنحو 85%، وتحقق إصابات أعلى بنسبة 90%. أما أسلحة الاستخدام المخصص فيحمل ماركر منصة إطلاق مزدوجة لصواريخ كورنت دي المضادة للدبابات، إضافة ل8 صواريخ في المخزون. ويعتبر هذا الطراز من صواريخ كورنت من أفضل الصواريخ المضادة للدروع حول العالم، حيث يصل مداه عند التشغيل النهاري إلى 10 كيلومترات، وعند التشغيل الليلي إلى 8 كيلومترات، وعند التشغيل في الظروف القاسية أو الضبابية إلى 5.5 كيلومتر. ويعمل بتقنية أطلق وانسى، حيث يتتبع بواسطة الأشعة تحت الحمراء هدفه منذ إعطاء أمر الإطلاق وحتى الإصابة، مما يجعله سلاحا مناسبا جدا لضرب الأهداف المتحركة.
ويحمل الروبوت قاذفة صواريخ شمل من 12 فوهة، وهي صواريخ غير موجهة يزن الرأس الحربي فيها 5.5 كيلوغرام، وهي معدة لضرب الأهداف الثابتة والتحصينات العسكرية المتوسطة والفردية والأبنية والمركبات متوسطة أو عديمة التصفيح، يصل مداها إلى 2200 متر فقط. ولمكافحة الأهداف الجوية فقد تم تزويد ماركر بمنصة ثمانية الفوهات لإطلاق صواريخ سطح جو متعددة، حيث تستخدم صواريخ ستريلا 2 لمكافحة الأهداف الجوية دون ارتفاع 1600 متر، وعلى وجه التحديد الطائرات المسيرة والانتحارية، وتستخدم صواريخ إيغلا الشهيرة لمكافحة الأهداف الجوية ومتوسطة السرعة دون ارتفاع 6500 متر، كطائرات التجسس والمروحية والطائرة الحربية من الجيل الثالث وما قبل، والتي تتتبع أهدافها باستخدام تقنية الرؤية بالأشعة تحت الحمراء أو الليزر. يمكن تزويد المنصة بقاذفة ثنائية الفوهة تحمل صواريخ SA-8 أوسا التي يبلغ وزنها 170 كيلوغراما وتصل سرعتها إلى 4.8 ماخ، وبمقدورها ملاحقة الطائرات ضمن دائرة يبلغ قطرها 30 كيلومترا. عيون ماركر لا يمكن الهرب منها. يتمتع ماركر برؤية محيطية بزاوية 360 درجة وبنطاق رؤية يصل إلى 18 كيلومتر نهارا و15 كيلومتر ليلا و11 كيلومتر في الظروف المناخية القاسية. تعمل أنظمة الاستشعار والرؤية الحرارية والرؤية بالأشعة تحت الحمراء على نقل بيانات الميدان لكمبيوتر مزود بتقنية الذكاء الاصطناعي قادر على كشف المخاطر وتحديد الأشخاص الإرهابيين، إضافة لمسح الأجواء بحثاً عن أي درونات مشبوهة حتى التي لا يتجاوز وزنها 250 جراما. تم اختبار الروبوت الروسي في مهام الحراسة حول المطارات والمرافئ والقطع العسكرية والبنى التحتية، وأعطى نتائج مبهرة في إنذار غرف التحكم والقيادة، كما تم اختباره في ظل وجود تهديدات واقعية، وقد نجح في مكافحتها وتحييدها بسرعة عالية ودقة متناهية. ماركر والحرب في أوكرانيا. وقعت مفاجأة ماركر على الجيش الأوكراني وداعميه كالصاعقة، خصيصا عندما أطلق طائرة كوادكوبتر صغيرة للتجسس على المعسكرات العسكرية، وحافظ على اتصال آمن بينه وبينها لمسافة 21 كيلومتر. وعند محاولة أوكرانيا وبدعم غربي اختراق الروبوت وقطع وصلة البيانات بينه وبين الأقمار الصناعية وتعطيل التحكم به عن بعد، كانت المفاجأة أكبر. فعندما نجح الهاكرز الأوكراني بقطع اتصال ماركر عن قاعدة التحكم الروسية، قام ماركر بإغلاق أجهزة الاتصالات جميعها وحظر استقبال وإرسال الإشارات بكافة أشكالها، وفعل نظام السيطرة الآلي وواصل أداء المهمة بشكل ذاتي، وعاد إلى المواقع الروسية دون أن يتمكن الهاكرز من سرقته أو حتى معرفة البرمجيات والتقنيات المرفقة به. يقدم ماركر مهام الدعم اللوجستي للوحدات البرية على خطوط التماس، حيث توفر التكنولوجيا المزود بها قاعدة بيانات شاملة تتيح للجنرالات تحديد أفضل المسارات وثغرات الهجوم، وتوضح لهم مكامن الضعف في تشكيلاتهم. ويمكن للروبوت المجنزر إنشاء حقول ألغام ونشر 1600 لغم مضاد للمشاة أو 240 لغم مضاد للمدرعات خلال مدة 5 ساعات فقط، إضافة لقدرته على كشف التحصينات ومواقع إطلاق النيران وشبكات الأنفاق، مما يجعله دبابة إنذار مبكر تعطي أفضلية للوحدات المقاتلة في تحديد موقفها القتالي ومباغتة الخصوم وكسر المفاجآت. كما يمكنه إسعاف الجرحى وفتح اتصال مباشر بين المصاب أو رفاقه والطواقم الطبية لتقديم الإسعافات اللازمة والأكسجين قبل أن تتفاقم حالة المصاب. ويستطيع ماركر إيصال حمولة 850 كيلوغراما من الذخائر أو الطعام أو المياه للكتائب العسكرية، وبذلك تتجنب روسيا خسارتين معا: خسارة فرق الإمداد التي تتعرض للقصف المدفعي والجوي، والتي يؤدي تعطيلها لخسارة الفرق القتالية على الجبهات. سلاح بوتين لقتل دبابات الناتو. بحسب ما أعلنه المدير العام السابق لشركة روسكوسموس ديمتري روغوزين، فإن روبوت ماركر تم تجهيزه ليدخل منطقة العمليات الخاصة في أوكرانيا لمواجهة وضرب دبابات أبرامز الأمريكية واليوبارد الألمانية وتشالنجر البريطانية. وقال روغوزين: تم تزويد الروبوت ماركر بكتالوج إلكتروني في نظام التحكم يضم صورا لدبابات أبرامز واليوبارد وتشالنجر بوضع النطاق المرئي وبالأشعة تحت الحمراء،
وبناء عليه يمكن للروبوت تحديد دبابات الناتو تلقائيا بمجرد تسليمها للقوات الأوكرانية، وسيكون قادر على اكتشافها وضربها تلقائيا باستخدام الصواريخ الموجهة المضادة للدبابات. مشاريع الناتو منافسة. حاولت الدول الكبرى في حلف الناتو عدم إظهار مخاوفها من قدرات روبوت القتال ماركر، وفي ذات الوقت أطلقت مشاريع لتطوير روبوتات منافسة كبرنامج أطلس 2 الأمريكي، مما ينذر بسباق تسلح جديد بشكل عصري يعتمد على التقنية وبرمجية الذكاء الصناعي. وتحيط بهذه المشاريع إشارات استفهامات عديدة كمدى الموثوقية في هذه الروبوتات، خصيصا بمسألة التمييز بين الصديق والعدو. ومثالا على ذلك الحرب الحالية بين روسيا وأوكرانيا، فالعديد من الدبابات والشاحنات والمدافع وأنظمة الاتصال وغيرها مشتركة بين طرفي الصراع الأعضاء السابقين في الاتحاد السوفيتي. أما الخطر الأكبر فيكمن في قدرة الروبوتات أيا كان نوعها على تحييد المدنيين وعدم استهدافهم، خصيصا أن جبهات القتال في القرن ال21 تكون على أطراف المدن وحتى داخلها، وبالقرب من الجسور والأنفاق والمطارات والساحات وغيرها. ومن غير المعروف أيضا مدى التزام آلات الحرب هذه بالأعراف والقوانين الدولية بما يتعلق بسلامة الإنسان وحقوق الأسرى. وما إذا كان هذا الروبوت سيطلق النار على الجنود المستسلمين أو لا، فلو أطلق سيعرض دولته لمحاكم ارتكاب جرائم الحرب، ولو لم يطلق فقد يتم خداعه. ولا تنتهي التساؤلات عند هذا الحد، لكن ما يمكننا تأكيده هو أن الحروب القادمة ستكون حبلى بالمفاجآت، والحروب التقليدية التي نعرفها جميعا لن يتطرق لها أحد بعد اليوم سوى رابطة المحاربين القدامى. فالخليط المرعب بين الصواريخ الفرط صوتية وطائرات الجيل السادس والتطور المتسارع للكاميكازي وروبوتات القتال سيجعل الحروب أكثر دموية. وأنت عزيزي المشاهد، ما تقييمك لقدرات الروبوت الروسي ماركر؟ وما هي رؤيتك لمستقبل الحروب؟